واحدة بعتة بتقول لي يا صافي، كنت عايزة أعرف إذا كنت مكبرة الموضوع ولا أنا فعلا من حقي أزعل. أنا مخطوبة وخطيبي كويس معايا جدا، كريم وبيحب يفرحني، عمري ما حسسني إنه بخيل. استنوا بس، أنا فرحة البدايات دي بتقلقني شوية. قبل ما نبدأ الحكاية، بقالي فترة عايزة أوصل لناس أكتر، لو بيعجبك النوع ده من الحكاوي يا ريت تشتركي في القناة ولايك وشير، دعمكم بيفرق معايا. المهم الراجل لحد دلوقتي أمره أوكي. بتكمل وبتقول: وكان متفق معايا إن آخر يوم امتحان ليا في الكلية هيجي يحتفل معايا ويجيب لي بوكيه ورد. وأنا بصراحة كنت مستنية اللفتة دي جدا. وأعتقد أي بنت عارفة إحساس آخر امتحان ده. أيوة يا ستي، إحساس إني نجوت أخيرا. بتقول كنا خارجين من كام يوم، لقيته بيقول لي إن آخر 400 جنيه معايا في المرتب ومش هيعرف يجيب البوكيه. لحد دلوقتي الأمور تحت السيطرة. بتقول فرديت عليه وقلت له مفيش مشكلة، استلف من مامتك. رد وقال لي عايزاني استلف عشان اشتري بوكيه ورد. وبصراحة أنا هنا شخصيا وقفت. استنوا، الحوار رايح على فين؟ بتقول أنا اتضايقت وقلت له طب هتيجي تعمل إيه؟ الإحراج ده. بتقول والله العظيم يا صافي الجملة طلعت أسرع ما أنا فكرت فيها، أنا أصلا ما فكرتش. عارفين الجملة اللي أول ما تطلع تقول يا نهار أبيض أنا قلت إيه؟ بالظبط كده. ومن هنا بقى الموضوع قلب لخناقة بجد. هو فاهم إني شايفة إن قيمة اليوم كله في بوكيه الورد، وإن وجوده بالنسبة لي مش كفاية. وأنا من ناحيتي شايفة إن أنا اللي من حقي أزعل بصراحة، لأن أنا مستنية اليوم ده من بدري، ومستنية اللفتة أنا كنت بحلم بيها. ركزوا بقى، هنا المشكلة الحقيقية. هو سمع حاجة وهي سمعت حاجة تانية خالص، مع إنهم تقريبا ولا واحد فيهم كان يقصد اللي التاني فهمه. كل ما أقرأ الرسالة أحس إن أنا بقرأ خناقة سوء تفاهم متنكرة في هيئة خناقة ورد. المهم بتكمل وبتقول: هو قال لي كنت مستني منك إنك تقولي لي إن وجودي أهم من أي ورد، وأنا كنت مستنية منه أحس باهتمامه بحاجة صغيرة بس كانت فارقة معايا جدا. وبالمناسبة الاتنين مقتنعين إنهم ضحايا. الخناقة كبرت جدا لدرجة وأنا بقرأ الرسالة كنت مستنية حد في يوم يقول للتاني كل واحد يروح لحاله، مش خناقة اتنين على بوكيه ورد. كملت وبتقول الحمد لله اتصالحنا. طب الحمد لله، أمال المشكلة فين؟ قالت لي المشكلة إننا اتصالحنا بس لحد دلوقتي كل ما بفتكر الموقف بزعل قوي واتنرفز من جديد. ودي بصراحة النقطة اللي خلتني أقف عندها شوية، لأن واضح إن الموضوع فارق معاها جدا، بدليل إن لسه بيضايقها لدلوقتي. فقلت أسألكم، المفروض إنها تزعل فعلا من طريقة الكلام ولا شايفين إنها مكبرة الموضوع شوية؟ مستنية رأيكم في التعليقات. أنا صافي ودي كانت حلقتنا النهاردة.